السلام عليكم اخوتي، ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات المزرعة البيولوجية لينا. هذه الحلقة معنا اخوتي غادي نخصوها، غادي تشوفوا دابا بعد انتهاء موسم الزيتون. ملي تيتسالى موسم الزيتون صافي تتبقى واحد العادة او بحال التقاليد تيديروها الناس، اللي هي تيقولوا لها هنا في المنطقة اغلال، يعني تيبقاو يقلبوا في الزيتون. و الناس الكبار بحال دابا تيخرجوا للزيتون بحال هكا، تكون داك زيتونه هنا زيتونه لهيه، فهمتيني، حتى الرابعة ولا ما كاملاش في الشجرة تيجمعها وتيجمعوا هاد الزيتون اللي تيكون طايح. ها هو بحال هكا، ها هو، هذه عملية اغلال بحال هذا شي. وهاد العملية دابا الناس كما تيقولوا الناس الكبار ما بقاوش يديروها، ولات معطيه كما تيقولوا، ولات معروفة غير الدراري الصغار هما اللي تيديروا هاد العملية هادي. تيقولوا حنا تيغللو وتيجمعوا داك البركة ديالهم ويديوها للحانوت ويشريو بها حلوة ولا دانون كما تدير هاد البنيته هادي، ياك؟ شنو تديري؟ شنو؟ شنو تديري؟ شنو تديري؟ تتلقطي الزيتون؟ وفين تتديه؟ ادوي معايا، فين تتديه باش تلقطيه؟ حانوت. حانوت وتتبيعيه؟ دابا هذا بشحال تتبيعيه؟ شحال تتبيعيه؟ 90 ريال الكيلو. وملي تتبيعيه شنو تديري بالفلوس ديالو؟ نشري بيهم الحلوى. وشنو اخر؟ الناكل. وشنو ثاني؟ شنو تتشريو ثاني؟ شنو تتشريو ثاني؟ نشري درار البارصة. باسطة. الدرا ديال البارصة. ويلي كحلتيها، انا مدريد، انا ما عنديش مع البارصة، ولكن ماشي مشكل. وريني شحال جمعتي في الدرة، وريني شوف شحال جمعتي. نشوف. وانتيا باش تبيعي الزيتون شنو تديري به؟ نقور فلوسو. شنو تديري بالفلوس ديالو؟ نخبعهم. تخبيهم؟ برافو عليك. وشنو تشري بهم من بعد؟ حوايج. ليك مزيانه، يعطيك الصحة. وانتي؟ كنجيب الزيتون ونبيعو بحال الحياة. وشنو تشري به؟ اي حاجة اللي كان. نشري به التعبئه مرة مرة. تعبئة. بعض المرات كنخبع الزيتون ونشري به الحوايج اللي كان. مزيان. هذا ود المدرسة. كل مرة شنو؟ ها هما كما قلت لكم، ها شوف تبقاو بحال هادو، ها شوف هادو جوج، ها هادو بقاو هادو، شوفوا ها انت، ها هما ثلاثة، ها شي راه تيكون الزيتون معلق فيه. شكرا يونس. شنو بصحة والراحة. غير بقاو تقلبوا مزيان ولقطوا، راه مازال كاين، مازال كاين هنا. انت انا جيت نتقد ديالي دابا ما جاني ويا انا راه براسي كنت فيها البارح، ومنين تنكون فيها الفوق ما تيبانش ليا حتى تنهبط، ملي تنهبط صافي عكست نطلع. زين شوفي بعدا هذا اللي كاين، هذا اللي كاين هو في الارض، هو مشمع شي حياة من تما وبقى جاية مع هذا كامل حتى لهنا. ها هي بحال هكاك. ايوا صافي، شوية من هنا وشوية من هنا راه البركة. وتتخرجي من هنا مع هاد السلك ها هو راه كاين. وكان شوية هاد العام الزيتون ولا ما كانش؟ شوية صافي. ها؟ بزاف بزاف بزاف. إيه شوية؟ بزاف. لا، هاد العام كان شوية ناقص. نسولك انتيا، شوفي هاد العام كان الزيتون ولا ما كانش بزاف؟ كان. كان. شحال داير دابا الزيتون؟ ما عرفتيش الثمن ديالو؟ ما عرفتيش الثمن ديالو؟ 4 دراهم. ايوا مزيان. يلا نخليكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم مع شغلكم. يلا الصحة والراحة. شي كلمة شنو بغيتي تقولي للناس اللي تيشوفوا فيك؟ سلامة. وانت اش تقولي لهم؟ دعمونا بلايك واشتراك على قناة مزارع بيولوجية لينا يونس. وانت اش تقولوا لهم؟ يلا تبارك الله عليكم. وانتم اخوتي حلقة بكل عفوية نيشان، ما فيها لا بروتوكول لا وجد لا والو، تجي تتصور مباشره. ونتمنوا الخير للناس الصغار وللناس الكبار، ونتمنوا تيسير الامور الفلاحية تكون عند الفلاح، تكون الامور ميسرة. ونتمنى هذا هو من الامنيات ديالي اننا ندعموا الفلاح البسيط، خصنا ندعمو قسما بالله لا زعما لا حول ولا قوة الا بالله. وهادشي اللي كاين اخوتي، ما تنساوش like وتدعمونا والاشتراك. وكما تنقول لكم ديما قناة المزرعة البيولوجية ديالنا تجيب لكم كل جديد وجميع الاراء تحترم. كنتي معايا في هادشي اللي تنقول مرحبا، كنتي ضدي مرحبا، داكشي تنقول لكم جميع الاراء تحترم، غير هو التعقيب يكون باحترام. وحنا دابا كما تنقولوا هادشي كامل المصلحة ديال الفلاح، والفلاح راه مواطن مغربي وحنا كاملين مغاربة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي خوتي.